لحظات إذا مشاهدينا الكرام، ويعطي حكم المباراة السيد برير عبد العالي ضربة الانطلاق التي تعطى الآن من قبل فرحي لمصلحة عناصر جمعية أولمبي شلف. قلت النقاط الثلاث ثم النقاط الثلاث بالنسبة للفريقين خلال هذه المباراة من أجل الابتعاد قليلا من المركز العاشر والحادي عشر وصولا إلى فرق المقدمة وأملا في التواجد رفقة فرق البوديوم رغم صعوبة المهمة. ليكونزا في منتصف الميدان بالنسبة لعناصر الاتحاد، التغطية الدفاعية من قبل بركة، ثم العودة إلى أشرف، إلى عبادة، إلى الذي يعرف جيدا معالم وملامح هذا الملعب جيدا، اللاعب المحبوب الذي ترك مكانه نظيفا طبعا هنا في مدينة شلف. الركنية إذن شلفوية بعد مرور 6 دقائق من بداية المباراة نفذت على مستوى القائم الأول بنفس الطريقة. المتابعة والارتقاء رائع، خطيرة جدا لمصلحة هجوم جمعية أولمبي شلف بواسطة أوفوتور من ارتقى بتلك الطريقة في قطعة هذه الكرة بالخطأ. خطيرة للاتحاد داخل منطقة الجزاء. خالدي خطيرة جدا، هو التغطية الدفاعية في اللحظة الأخيرة من جانب دفاع جمعية أولمبي شلف من أمام الخطير جدا خالدي. حين والتسديد، كرة ارتطمت وانطلق بهجمة معاكسة لمصلحة تاندانغ وتمريراته البينية. انطلق كاماغاتي، خطيرة لا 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 لا، فرصة خطيرة جدا للسريع كاماغاتي، انطلق بسرعة كبيرة جدا واستلم تمريرة على طبق من قبل تاندانغ. انطلق الخطير، انطلق السريع، رقب باليمين، سدد باليسار، ومن كان في المكان المناسب هو شمس الدين رحماني، قدمه اليسرى من صنعت الفارق في اللقطة الماضية وأنقذت هجمة خطيرة جدا لأحمر العاصمة الذي يحاول أن يتوهج في ليكونزا في الوسط. كاماغاتي طلبها وانطلق في المساحة، سريع جدا وخطير. كاماغاتي قوية جدا من قبل الخطير كاماغاتي للمرة الثانية تواليا، يبحث عن المباغتة بطلبه الكرة في العمق، سدد بشكل مباشر بقوة كبيرة، كان قريبا من مغالطة الحارس الرحماني في اللقطة الماضية. بحثا عن تاندانغ، مرت عالية للكرة وبعيدة، تعود من جديد الاتحاد، خطيرة جدا التسديدة قوية جدا. جول بقوة كبيرة جدا، سدد تاندانغ مانحا الأسبقية لمصلحة أحمر العاصمة في كرة مباغتة، في كرة صعبة جدا. تاندانغ اليسار يطلق صاروخا في اللقطة الماضية مفتتحا مجال التسجيل في وقت الحديث عن فريق اتحاد الجزائر، عن اتحاد الجزائر وما ينتظره في الجولات القادمة وفي منافسة كأس الاتحاد. تاندانغ استلم وضرب الكرة بقوة كبيرة جدا مانحا الأسبقية لمصلحة أحمر العاصمة أمام جمعية أولمبي شلف في حدود الدقيقة 27 من زمن شوط المباراة الأول. هاي لقطة الهدف التي استعادها خالدي، حضرها كاماغاتي، أطلق صاروخه على اللاعب تاندانغ مسجلا الأسبقية لعناصر الاتحاد. جت الكرة بواسطة محمد، يلعب التمريرة الأمامية للانطلاقة السريعة جدا لبنشوية مع أشرف عبادة، خطيرة. جول السريع الخطير بنشوية انطلق بسرعته من أمام أشرف عبادة ورفع الكرة بالطريقة اللازمة مدركا التعادل لجمعية أولمبي شلف في حدود الدقيقة 36 من زمن هذه المباراة. انطلق الخطير، انطلق السريع في غفلة دفاعية من جانب دفاع الاتحاد، سرق الكرة وخطفها بنشوية مانحا التعادل. هاي القصة، هاي الانطلاقة، سباق 100 متر بين أشرف عبادة وبنشوية. بنشوية هو من خطف الكرة الماضية ورفعها فوق سوفي كمال، 1-1. تاندانغ للاتحاد وبنشوية لجمعية أولمبي شلف. يعود إلى محمد في الخلف،
التمريرة الأمامية واللحظة مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، يعلن حكم المباراة إبرير عن نهاية الشوط الأول من زمن المباراة بالتعادل الإيجابي، هدف مقابل هدف بين جمعية أولمبي شلف واتحاد الجزائر. هدف تنضم من جانب الاتحاد، الراسية الخطيرة جدا فوق المرمى تحولت إلى ركلة مرمى لفائدة دفاع جمعية أولمبي شلف من أمام بودربالة. هاي الكرة الماضية من قبل زكريا دراوي، بودربالة ارتقى بالراس لكنها كانت خارج الإطار جدا لمصلحة جمعية أولمبي شلف بواسطة الخطير إدوارد. يا سلام، مرة إدوارد ركلة الجزاء، الخطير إدوارد توغل داخل منطقة الجزاء، موه وراوغ، سقط فحصل على ركلة جزاء في حدود الدقيقة 65. لم يتأخر كثيرا عبد العالي إبرير عن إعلان ركلة جزاء لمصلحة عناصر جمعية أولمبي شلف للخطير والسريع إدوارداتي. هكذا مر أمام محروس، موه باليسار، توغل فسقط. يا محروس، سقط هنا محروس ثم تدخل بهذا الشكل، وحكم المباراة أعلن مباشرة عن وجود ركلة الجزاء وعلامة الجزاء. دبار يا وسوفي، عبد الحق وكمال، لمن ستكون الكلمة؟ يركز دباري، عبد الحق يتقدم دباري، جول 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 الثاني لجمعية أولمبي شلف. الكرة في جهة والحارس كمال سوفي في جهة أخرى. الثاني للايسو، الثاني لجمعية أولمبي شلف عن طريق عبد الحق دباري، نفذ الكرة بدقة لا متناهية، مسجلا ثاني أهداف جمعية أولمبي شلف في هذه القمة الكروية لحساب الجولة 25 في الدقيقة 77 من زمن المرحلة الثانية من قمة لايسو واليسمى بملعب بومزراك. فرحة كبيرة جدا في كرسي احتياط جمعية أولمبي شلف بهذا الهدف الثاني لمصلحة أولمبي شلف. قلت خطورتهم في الهجمات المعاكسة. 1-2 مع فرحي، وصلت لبالقاسم، خطيرة للجمعية، العرضية داخل منطقة الجزاء، الكرة باتجاه الصداحي قوية جدا. يا سلام يا سلام يا سلام، بروعة وكما جاءت دون أن تسقط الكرة الماضية. أيوب صداحين سدد بالشكل اللازم، سوفي كمال أنقذ الموقف بروعة وببراعة في لقطة رائعة جدا، وكرة سادحة لهجوم أولمبي شلف الذي يتحرك في هذه اللحظات. تقدم أكثر، ثم إبراهيم بنزازة، إبراهيم بنزازة لمسة باتجاه دراوي خطيرة جدا لمصلحة دراوي ولفائدة عناصر اتحاد الجزائر. يا زكريا، كنت قريبا من معادلة النتيجة في اللقطة الماضية لمصلحة هجوم الاتحاد. يسيطر زكريا على الكرة مجددا، ولكن الكرة يقول حكم المباراة كان فيها راية. حاج أحمد، هاي الإعادة والتمريرة الرائعة من بنزازة، استلم وسدد باليسار، الرائع جدا زكريا دراوي بكل قوة، لكن الأروع كان رحماني شمس الدين، أنقذ الموقف من أمام هجمة خطيرة جدا تحافظ على تقدمها، والاتحاد باحث عن العودة إلى أجواء المباراة من جديد في مباراة كل نادي فيها يبحث عن النقاط الثلاث. كرة ثابتة تنفذ خطيرة جدا بالراس لمصلحة هجوم الاتحاد، لكنها ضاعت. وكيف ضاعت يا خالدي؟ الكرة الماضية الساخنة من قبل بنزازة، الراسية من خالدي جانبت القائم الأيمن للحارس شمس الدين رحماني، لم تمر بعيدة تماما الكرة الماضية. يحقق أولمبي شلف فوزا في بالغ الأهمية وانتصارا ثمينا. اللحظة مشاهدينا الكرام، يعلن عبد العالي إبرير نهاية المباراة بفوز هام لجمعية أولمبي شلف بهدفين مقابل هدف واحد على حساب